السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ حياكم الله جميعا. في هذا الفيديو بغيت نهضر على الناس اللي عندهم الصفحات في الفيسبوك والقنوات في اليوتيوب ولا التيك توك. الا كنتي يا خويا باقي ما مكملش الشروط ديال التيك توك ولا الفيسبوك، كنصحك دير فاش تكمل الشروط تربط الصفحة ديالك مباشرة مع ال compte ديال البنكه، ما ديرش الباي بال. الباي بال راه فيه المشاكل الاخوان. هذه هي النصيحة اللي غادي نقول لكم. الا كنتي باقي ما كملتيش الشروط اخويا، الا عندك شي صفحة ولا شي قناة باقي ما مكمل الشروط ولا مكمل الشروط، بيدي تدخل حساب العوائد، من الاحسن تدخل المعلومات ديال البنكه، تربطها مباشرة مع الصفحة ديالك، compte ربطها مباشرة مع الصفحة ديالك، باش وقت ما ربحتي شي حاجة في الفيديوهات ديالك كدوز لك مباشرة ال compte ديالك بلا ما باقي دير والو، كيدوزو مباشره. اما الا درتي الباي بال راه كتلقى المشكل. الباي بال راه شحال من واحد الاخوان، شحال من واحد مشاو ليه الارباح ديالو هاد الايامات في هاد الشهر هذا. الارباح ديال هاد الشهر شحال من واحد مشاو ليه الارباح ديالو. شنو السبب؟ الله اعلم. واحد الدري مشات ليه 350 دولار، بغى يدوزها من الباي بال الصفحة لقاها مشات. الله اعلم السبب، الله اعلم. لهذا الاخوان، الناس اللي الا كنت اخويا فقط يعني عندك الصفحة كتلوح فيها الفيديوهات، يعني بغيتي تربحي من الفيديوهات ديالك، ما ديرش الباي بال. راه شحال من واحد هنا فين كيمشي غلط، كتلقى عنده فقط الصفحة ولا القناة كيلوح فيها الفيديوهات باش يربح، كتلقاه كيقول لك خصني ندير الباي بال باش نربطو مع الصفحة ومن بعد ندير ونعاود نربط ال compte مع الصفحة. الا كنت اخويا عندك الصفحة ما ديرش هادشي، راه غادي تخسر. راه الباي بال فاش كتربطها، الباي بال شكون اللي كيحتاجو؟ الباي بال كيحتاجوه الناس اللي خدامين في الانترنت، يعني كيشريو وكيبيعوا في الانترنت، خدامين الناس ديال التجارة الالكترونية هما اللي كيحتاجوا هاد الباي بال. اما الا انت عندك الصفحة، اما انت عند عفوا الا عندك الصفحة وبغيتي تربح منها، ما ديرش الباي بال. راه الباي بال كيقطعوا لك 50 درهم فاش كتبغي دوزهم من الباي بال لل compte. راه كتنفع غير الامريكا، كتنفع غير البنكه ديال الباي بال، كيقطعوا لك 50 درهم، كتمشي لك هباء منثورا وانت 50 درهم راه دايزانيت فيك. لهذا ما ديرش اخويا الباي بال، دير مباشرة فاش تصايب حساب العوائد، دير راه بطريقة تحصيل العوائد مباشرة مع ال compte، باش الارباح ديالك وقت ما طلعت لك شي حاجة في التليفون كدوز مباشرة لل compte بلا ما دير الباي بال. راه الباي بال راه هنا الناس في الاكثرية هنا فين كيمشي غلط، كتلقاه كيدير الفيديوهات كيقول كيدير الباي بال وكيربطها باقي مع الصفحة وكيلقى المشكل فاش كيجيو الارباح كيخصو يعني يدوز هذوك الارباح من الباي بال، خاص يدوزهم يعني خدمة كدوزهم، كيخصك يعني دوزهم من الباي بال لل compte. يعني اش داك اخويا هذا الشيء؟ لهذا هذه نصيحة لوجه الله الاخوان، الا عندك الصفحة باقي ما كملتيش ولا باقي ما دخلتيش حساب العوائد، دير اخويا مباشرة الصفحة ربطها مع ال compte، ما ديرش الباي بال. راه شحال من واحد مشاو ليه فلوسو. والباي بال راه كيف قلت لكم، حيت الاكثرية ديال الناس حاليا فاش كيكمل الشروط كيقول لك ندير الباي بال. الباي بال راه ما غاديش ينفعك اخويا بوالو، ما عنده حتى ضوء. ربط الصفحة ديالك مباشرة مع ال compte بنكا باش الارباح ديالك يدوزو مباشرة بلا ما باقي تعذب تحول. وإلا عندك كاع شي خطا في الباي بال ولا جاب الله وقعت شي حاجة، راه كيمشيو لك فلوسك اخويا، راه غيمشيو لك فلوسك. الا كان شي مشكل في الباي بال راه كيمشيو. بحال هاد الناس ديال هاد الايامات شحال من واحد مشاو ليه الارباح ديالو من الباي بال، السبب ما عرفتش شنو السبب، كيشوف الفلوس طالعين ولكن فاش كيبغي يمشي يدوزهم لقاهم مشاو. هذا ردوا البال الاخوان، الا عندك الصفحة خويا ما ديرش الباي بال، دير compte بنكا ربطها مباشرة مع الصفحة ديالك. وهذه نصيحة لوجه الله، والله ولي التوفيق.